السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناة وصفات حياة. اليوم ان شاء الله البنات كنتمنى يتلاقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال وعواشركم مبروكه. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا واحد العصير كيجي رائع بمكونات بساط. خليكم معايا نبداو على بركة الله. عندي هنايا 500 غرام ال fraise، عندي الجزر خيزو مسلوق بالماء ديالو كيف كتشوفوا معايا في الطاسه بالماء ديالو، عندي 4 مغرفات السكر سنيده، عندي دانون ديال ال mangue او الخوخ اللي متوفر عندكم، كيجي حتى الخوخ زوين. كنجيب واحد الخلاط كهربائي كنخوي فيه ديك خيزو بالماء ديالو كيف قلت لكم، ما كنحيدوش الماء فاش كيتسلق. كنضيف عليه ال fraise، شوفوا ال fraise البنات كانت عندي في المجمد كنظهر لكم باردة صافي. وكنضيف عليه اطرو الماء البنات، هادشي كنضيف عليه اطرو الماء، مكنعملش الكمية كاملة د الماء، كنعمل غير شوية فاش غادي نطحن. وغادي نجيب وكنضيف عليه السكر سنيده كيف قلت لكم، مكونات ساهل وكيجي المذاق ديالو خطير البنات صافي. ونجيبوا الماكينة باش غادي نطحنوه. غادي تخدم، غادي نعاود الماكينة البنات باش غادي تنطحن صافي. وغادي نعملوه ينطحن، تنطحن مزيان كيف كتشوفوا معايا في الفيديو. العصير البنات كيجي رائع، ما تقولش معدل فيه الخيزو بصفة نهائيا، كيجي المذاق ديالو خطير. نقدروا نحضروه للفطور، نقدروا نحضروه للسحور وبالصحه والراحة. ومن بعد ما كينطحن مزيان المكونات مع بعضياتهم، صافي. دابا بعد ما نطحن غادي نضيف له العلبة ديال الياغورت اللي قلت لكم معانا، ال mangue او الخوخ البنات هو اللي كيتواتى معاه، كيجي مع خطير المذاق غزال صافي. وغنضيف ديك القجر الياغورت وغنعاود له بالطحين حتى يدخل فيه ديك الياغورت مزيان، يطحن في المكونات مع بعضياتهم. صافي. وغادي نطفي عليه وغادي نجيب واحد الغراف اللي كانوا باقي لي فيه الماء البنات، قلت لكم كنضيف ديك الكمية ديال الماء وكنطحن مع الياغورت، ومن بعد كنجيب الغراف فاش غادي نقدموا العصير ديالنا، وكيجي على هاد الشكل كيف كتشوفوا اللي كيجي خاطر. اما المذاق ما نقول لكمش يا البنات، جربوه كيجي رائع جدا. صافي. وهذا هو العصير ديالنا كيف كتشوفوا معايا، كيحضر ليه هاد الكمية هذه الغراف وثلاثة الكؤوس، كتجيني هاد الكمية البنات. وكيف كتشوفوا معايا كيجي المذاق ديالو والشكل ديالو خطير، وكنتمنى تجربوا هاد العصير واقتصادي، اهم هادشي كلشي اقتصادي، ويحبوه الوليدات باش ياكلوا الخضر ندخلوها لهم في العصير صافي. هذا هو العصير، كنتمنى يعجبكم، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.